You're listening to KWBP FM 90.1 Big Pine, California. إذاعة جبل لبنان من لوس أنجلوس. الساعة 11 باستديوهات إذاعة جبل لبنان بلوس أنجلوس، وحلقة جديدة من برنامج صوتنا مع زميلتنا الإعلامية فادية سمعان. فادية، انت صرتي على الهوا معنا هلا. هاي فتحي، ما بعرف انا عم بسمع صوتك بس ماني سامعه خلفيه موسيقيه، ما بعرف شو السبب. صوتك موسيقى على كل حال. تسلمي. بس تحية لك من القلب، وتحية لكل المتابعين ولكل مستمعينا بلوس أنجلوس ولبنان والعالم. مرة جديدة بنطلع عليكم ببرنامج صوتنا الأسبوعي اللي بنجرب من خلاله أنا فادية سمعان وموقع جبلنا ماجازين وفاتشي على هندسة الصوت. بنتواصل مع لبنان المقيم والمغترب ونطلع على أخبار لبنان والمشاكل أو المصايب الكتيرة اللي عم تنهال عليه من كل النواحي، أمنياً، قضائياً، سياسياً، دبلوماسياً، اقتصادياً ومالياً وغيرها من المشاكل. وأهم هدف للبرنامج هو حث المغتربين وتشجيعهم على الإدلاء بأصواتهم بالانتخابات النيابية اللي بنتأمل أنها تكون بموعدها بشهر آذار المقبل من بعد كل هالمشاكل اللي عم بيشوفها لبنان، وخصوصي بآخر أسبوعين. بنرجع بنذكركم انه حتى تقدروا تشاركوا بالتصويت من دول الاغتراب بالانتخابات المقبله لازم تتسجلوا على منصه وزاره الخارجيه على الموقع التالي diasporavote.mfa.gov.lb. إذن ب20 تشرين الثاني، يعني بعد 17 يوم بالضبط، تنتهي مهلة تسجيل المغتربين الراغبين بالتصويت ببلدان إقامتهم. يعني إذا بتريدوا أنتوا عم تسمعونا هلأ، افتحوا الويب سايت diasporavote.mfa.gov.lb وسجلوا أسمائكم. للتسجيل رح تحتاجوا لإخراج إيد أو هوية أو باسبور لبناني، بالإضافة لوثيقة تثبت إقامتكم بالبلد يلي رح تصوتوا فيه. يعني ممكن تستعملوا الباسبور أو الدرايفرز لايسنس أو إفادة إقامة أو إفادة عمل أو أي شيء. التصويت بالانتخابات مش بس هو حقنا كمواطنين مغتربين، هو كمان واجبنا، لأنه لبنان وصل لأصعب وأدق زمن بتاريخه، وأكيد كلكم عم بتتابعوا الأخبار وتتألموا للظروف اللي عم بيعيشوها أهلكم. ضيوفنا اليوم هن رئيس مجلس التنفيذيين اللبنانيين بالسعودية ودول الخليج ربيع الأمين، ومؤسس جمعية اليازا والناشط السياسي المعارض بتجمع لبنان هويتي والمرشح المحتمل عن دائرة بعبدة المحامي زياد عقل. رح نسمع أغنية ومن بعدها بنكون مع ضيفنا الأول ربيع الأمين مباشرة من الرياض لنحكي معه عن الأزمة الكبيرة المستجدة مع السعودية ودول الخليج بعد التصريحات المسيئة الصادرة عن وزير الإعلام اللبناني جورج إرداحي وتأثيرها على اللبنانيين بالخليج وبلبنان بطبيعة الحال. إذن بنرجع لكم. حالي تعباني يا ليلى، خطي ما فيش، انتي غنية يا ليلى ونحن درويش. حالي تعباني يا ليلى، خطي ما فيش، انتي غنية يا ليلى ونحن درويش. انتي بوادي نحنا بوادي، كل لحظة بعدنا زيادي. انتي بوادي نحنا بوادي، كل لحظة بعدنا زيادي. أرض العنا
عنا بلا سجادي وانت معودي تمشي عالريش. حالي تعباني يا ليلى خطبي ما فيش. انت غنية يا ليلى ونحنا دراويش. انا لك يا تنين عينك يا معلم نفسي على عيني. احضروا فيكي حيروكي ضلوا حتى غيروكي. احضروا فيكي حيروكي ضلوا حتى غيروكي. لبسوكي تاج ملوكي ونسيتي أهل الطرابيش. حالي تعباني يا ليلى خطبي ما فيش. انتي غنية يا ليلى ونحنا دراويش. الله لمن كنت وكنا تيجي لعندك تيجي لعنا. رزق الله لمن كنت وكنا تيجي لعندك تيجي لعنا. نار العش حدك وتهنى صعب يرجع وحده يعيش. حالي تعباني يا ليلى خطبي ما فيش. انت غنية يا ليلى ونحنا دراويش. خطبي ما فيش. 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 وهلا بنرجع بننتقل لفادية سمعان وأول ضيف معها. تفضلي فادية. شكرا فاتشي. وانا بس بدي اذكر المستمعين هون لحتى ما حدا يلومنا اذا بنحكي مع بعض دائما من وقت لوقت كل ما يعني اي خطا تقني او اي شغله بحسوا فيها نحن، لانه انا موجوده ببنسلفانيا وفاتشي واستوديو الاذاعه موجود بكاليفورنيا، ولكن وسائل التواصل يعني عم تسمح لنا انه نقدر نعمل برنامج عن بعد. فسامحونا اذا كان في اي هيك شيء تقني بتحسوا مش مزبوط. بنرجع معكم اذا مستمعينا، ومعنا هلا اول ضيوفنا لليوم رئيس مجلس التنفيذيين اللبنانيين في السعوديه ودول الخليج ربيع الامين. تحياتي ربيع واهلا وسهلا فيك بمونت لبنان لوس أنجلوس. مساء الخير، يعطيك العافيه ست فادية واستاذ فاتشي، وتحيه لمستمعينكم بامريكا. كثير مبسوط اني انا اليوم معكم. اهلا وسهلا فيكم. نحن كمان مبسوطين فيك، مبسوطين انه في حدا بالناس بعد الموجودين بالسعوديه بعد كل اللي صار، يعني الله يستر. لا الله يسلمك، بطمنكم الناس هون بخير وبامان وبرعايه دوله كريمه واحاطه كامله. والازمه هذه ازمه كثير كبيره، ما حخفف من بطاقتها. ازمه كثير كبيره ويعني متصاعده، وما بلشت هلا، بلشت من فتره، يمكن من 2015 او 14. بس نحن الحمد لله عايشين بدوله قانون. كل واحد تحت القانون ما بيتم التعرض له. لكن كمان يعني بالاخر نحن تابعين لجمهوريه، معنا هالباسبور وهالتذكره كنا مفتخر فيهم. ومع الاسف يعني القائمين على الدوله اللبنانيه ما عم بيراعوا مصالح لبنان، عم بيراعوا مصالحهم وغير كفؤين. بصراحه نحن بنقول اني مسؤولين، اني غير مسؤولين.
طب بس بدي اسالك لمصلحه مين يعني؟ هل ما بعرف اذا بتسميها اشاعات انه السعوديه ودول الخليج يعني بدها توصل معهم لحتى لاخراج كل اللبنانيين يعني اللي موجودين هونيك وعم بيعتاشوا يعني من الشغل بالسعوديه ودول الخليج؟ بصراحة يعني ما بدي كتير أعطي اهتمام للشائعات، لأنه نحن أول شيء بجو أزمة، يعني نحن منه بجو مريح. ومثل ما كنا يعني عم نقول إنه بالآخر في جهات لها مصلحة بتوتير الأجواء ولها مصلحة بتوتير العلاقات وتعمل بشكل ممنهج على ذلك من يمكن عام 2015 أو قبل، وعم تنجح تحقق يعني مكاسب إنه توتر العلاقات. فما بستغرب اذا في حدا عم بيستفيد من هذا التوتر لتجديد الشائعات. وطبيعه الناس كمان بتخاف يعني. وكمان يعني اللي بخوف اكثر شيء اذا بدك نكون صريحين هو انه نحن يعني عندنا مسؤولين لا مسؤولين ما عم يعملوا الشيء اللي لازم ينعمل حتى نطلع من هيدي الازمه. لا بالعكس، احنا كل يوم نتفاجئ بموقف او بتسجيل او طريقه تعاطي بتنم عن عدم مسؤوليه وعن استلشاء. يعني امبارح تصريح وزير الخارجيه هذا اللي تسرب، ما بعرف اذا سمعتوا فيه ولا لا. وزير الخارجيه لا ما سمعتوا فيه. لا هلا اكيد ببعث لك اياه على السوشيال ميديا. وزير الخارجيه عمل دردشه مع الاعلاميين برايفت، طبعا سجلوا له اياها. ابدعنا بنظريه ما يعني صراحه ما حدا سبق عليها، انه يعني ليه زعلانين من قصه تهريب الكبتاغون على السعوديه. وهو لو ما في سوق كبتاغون ما كانوا توصل في تهريب. ولو ما في بيني بنتهم بالكبتاغون ما كان يعني بكل العالم في تهريب مخدرات. منلوم مين منلوم يعني. بعدين هيدا عم نحكي نحن على مسيو ابو حبيب، هيدا السفير لبنان بامريكا، هيدا المفروض يعني مطلع، هيدا اللي بيعرف، هيدا مفروض يعني وجه الصحاره. فاجعه المسؤولين عنا، فاجعه حقيقيه يعني. ما بعرف شو بدي اقول لك. نعم. طيب خلينا نحكي عنكم كلبنانيين. انتم موجودين بالسعوديه، لما سمعتوا تصريحات ارداح اليوم كمان سمعتوا عم تقول تصريحات لوزير الخارجيه اللبناني، انه هل تصريحات ارداح اللي ادت يعني فيما بعد لهالازمه الكبيره كيف كان وقعها؟ يعني انتم لما سمعتوا هالتصريحات حسيتوا انه هاي بدها تعمل الازمه، بدها تخلق مشكله؟ لا طبعا حسينا بتعمل أزمة أكيد. بعدين نحن مثل ما عم بقول لك نحن لنا 10 سنين تقريبا أو أقل شوي بنفس الدوامة، يعني بنخلص من قصة منوعة بقصة. يعني بلشنا بتدخل حزب الله بسوريا والمشكل السوري اللي انقسم فيه العالم العربي يعني. وهيدا أول أزمة. رجعنا انتقلنا، صار يعني الهجوم على السعوديه بالاعلام من المنابر اللبنانيه والتلفزيونات اللبنانيه بشكل كتير كبير، واضطرينا نعمل حملات وانت يا فادي وكبتينا فيها ودعمتينا فيها. يعني نحن هلا كل يوم في قصه، وصولا الى شرب الوهبه وللكبتاغون وهلا ارداحي. نحن يعني عرفت كيف كل فتره في عنا قصه. فنحن ايه فهذا يعني هذا واقعنا مع الاسف. ودائما نحن يعني عندنا ثقه يعني بحكمه القيادات في دول الخليج العربي ومحل ما انا بالسعوديه، انه يعني ما حدا يتحمل مسؤوليه اعمال غيره. بس انا بقول لهم يعني صار لي فتره عم بقولها، اكيد للصبر حدود ومش كل مره تسلم الجره، لانه بالاخر نحن مثل كنت عم اقول لك قبل شوي، نحن رعايا دوله اسمها دوله لبنانيه، يعني نحن ما فينا نطلع من هيك. بعدين نحن هون بالخليج العقد اذا بدك العقد الاجتماعي، نحن اول شيء ضيوف، نحن مش مهاجرين. يعني انتم بامريكا بتروحوا جرين كار، بعدين جنسيه، بعدين بتصيروا تنتخبوا، بعدين بتصيروا تترشحوا في آلية معينه. باستراليا باوروبا نحن هون في علاقه مهنيه، علاقه عمل، اما موظف بشركه واما رجل اعمال مستثمر عبر وزاره الاستثمار. فهذه العلاقه المهنيه لها ديوريشن معين مرتبط بتراخيص، بتجديد عقود. فبالتالي نحن مرجعنا الاخير لبنان، يعني نحن مش مرجعنا والله جينا عدنا بالسعوديه هلا وبنقعد لابد الابدين. فبالاخر يعني اذا بدها تستمر الامور اوكي، نحن بنقول انه في حكمه باداره الامور، بس اذا كان في يعني تمادي ما بتعرفي شو وين توصل الامور يوما ما. طب هل تعتبروا انه ردة الفعل من قبل السعوديه ودول الخليج والاجراءات اللي اخذوها تجاه لبنان وكانها قصاص يعني عم بيطال كل الشعب ومش بس الطبقه الفاشله يعني اللي حاكمه؟ اذا اللي عم بيقصدوا نعم خلينا نحكي بصراحه. الو
نعم نعم. الو. نعم. خلينا نحكي بصراحه. اليوم اللي صاير بلبنان بعد استلام الرئيس عون، تحولت الدوله اللبنانيه من وجود طرفين والدوله تكون على الحياد بين طرفين، وهذا الواقع كان مقبول فيه على مضض من دول العالم كلها ودول الخليج. تحولت الدوله كلها من رئيس جمهوريتها ورئيس حكومتها ورئيس مجلس النواب تبعها الى يعني طرف ضد طرف بالصراع الاقليمي. وعندك طرف بلبنان اسمه حزب الله بيتدخل بكل الاقليم من سوريا للعراق للبحرين لليمن. اوكي. فبالتالي هذا الشيء هو يعني راخي بظلاله تعطيلي على الوضع. اوكي. هي مش موضوع لا ارداحي ولا موضوع شو اسمه. اليوم في طرف لبناني عم يعمل صراع وحروب خارج الاقليم، وعم يعني عم يأذي مصالح الدول هيدي، وهيدي المصالح منا مزح. يعني انا بدي احكي هلا اليوم بصراحه، ما بدنا نلبس كفوف ونتسلى. حزب الله طوش الدنيا انه هو طلع حامي عن لبنان بسوريا لانه في ارهابيه جايين. اوكي ماشي. هيدا المنطق اللي عطى حاله هذا التبرير، وبعض اللبنانيين راحوا بهيدي الخدعه. بس اليوم اوكي بينكر للسعوديه حقها ان تتدخل باليمن لما الحوثي كمان عمل انفلاش طويل عريض على حدودها وبده يعمل مشاكل. فبالتالي هي كل القصه. حزب الله اليوم عم بيحارب مش بسوريا، عم بيحارب باليمن وحاطط يعني هلا. نعم الأزمة هلا ما أزمة كرداحة، يعني ما أزمة تصريحات، أزمة موقف. لا نعم أزمة موقف. وعندك حكومة لبنانية مرتهنة لحزب الله، ما في شيء يعني ولا لين مثل ما بيقولوا. طيب يعني شو المطلوب هلا؟ شو الحل؟ انه ارداحي يستقيل، اذا استقال معناتها ما بتنحل. ما بتقدم له دخل. انا بقول لك شو المطلوب اذا بدنا نكون عقلانيين. المطلوب اذا بدنا نحكي هلا بالشق اللبناني، مفروض اللبنانيين يجتمعوا مع بعضهم بمجلس النواب بالكتل النيابيه، ويعملوا تصور لعلاقتهم بالعالم الخارجي بشكل عام ومع دول الخليج بشكل خاص، ويطلعوا بابروتش يطلعوا فيه يقولوا والله نحن 1 2 3 4. هذا كلبنانيين. بالنسبه للخارج محل ما انا موجود اوكي بده يكون ما في حدا بيتعامل مع دوله ومع طرف بشكل مستقل. عرفت كيف؟ بده يتعاملوا مع دوله وكل الاطراف بهي الدوله يكونوا تحت سقف هاي الدوله. هودي النقطتين بدنا نشوفهم، اذا بلشنا نقرب منهم بنبلش نفتش على حل. وعلى فكره انا اللي عم بحكيه مش مستحيل. اوكي. لانه اللبنانيين عملوا حوار على عهد الرئيس ميشيل سليمان، وعملوا شيء اسمه اعلان بعبده. اوكي. وهذا اعلان بعبده حط النائب النفسان حط سقوف لهذا الموضوع. اوكي. ما قال لا حنقضي على حزب الله ولا حنقضي على القوات ولا حنقضي على حدا. حط سقوف واتفقوا عليه كلهم بما فيهم حزب الله، وثاني يوم ثالث يوم نكروا. نعم. طيب ولكن هون في عندك ضغط من حزب الله يعني على الحكومه، و يعني في فريق قوي بلبنان، ما فيك مش من السهل اقناعه يعني بشيء من هالنوع. ايه طبعا مش من السهل اقناعه، بس نحن يعني اليوم اذا بتطلعي هيك المعارضين لهذا التوجه كثار مش قليل. يعني انا عم بقول يعني للكتل النيابيه يتفضلوا يحطوا بمجلس النواب هل الكتل النيابيه موافقه على تدخل حزب الله باليمن ويصوتوا عليه. يصوتوا عليه علنا. نعم. طيب انا واحد بيقولوا لا مش موافقين، بس بالعمليه كلهم مستسلمين. نعم. طيب لو فرضنا فرضت الحكومة اللبنانية الجديدة اللي بعدها المولودة حديثا حكومة مئاتي، إذا فرضت بسبب هيدا الموضوع، إذا ارداحي ما استقال وما قدروا يعملوا مثل ما كنت عم تحكي، يعني يعملوا بيان جديد أو يضمنوا هالشي ضمن سياسة الحكومة اللبنانية، إذا استقالت الحكومة شو بيصير مصير الانتخابات وشو بيصير مصير لبنان؟ هل أنتم حاولتوا تتواصلوا مع المسؤولين بالمملكة وتلفتوا نظرهم لأهمية هالانتخابات النيابية اللي كلنا ناطرينها ويلي مهددة في حال فرطت الحكومة؟ خليني خبرك شيء. أول شيء نحن هون بالمملكة ما بنتعاطى سياسي ولا بنتواصل مع مسؤولين. نحن إذا طلعنا نحكي بالإعلام كلبنانيين وكمعنيين بالشأن اللبناني. اوكي. المملكه مش مثل بقيه الدول تتعاطى مع اطراف مع اشخاص. نحن ما عندنا ولا صفه اعتباريه بالمملكه. نحن بنطلع بالاعلام نعبر عن وجهه نظرنا كمواطنين لبنانيين. والمملكه كمان
دولة عندها يعني رؤيتها وسيادتها، وهي بتتصرف بما تقتضي فيها مصلحتها الوطنية. لحسن حظ السعوديين مش مثل لبنان وحكومة لبنان ومسؤولين لبنان بيتصرفوا لما تقتضيه مصلحة الأطراف الخارجية. فنحن أبدا ما بنسمح لحالنا يعني نعمل هيك. ولكن أنتم بتعملوا بيانات وبتنشروها لهالبيانات، ما بتنشر بالإعلام؟ طبعا بتنشر، نحن بنعملها كلبنانيين. هلا بالنسبه للانتخابات، اكيد الاطراف الموجوده بلبنان من الطير الانتخابات مش بحاجه لا مشكل ارذاحي ولا مشكل كبتاكون ولا مشكل عين الرماني. هودي بدهم يحاولوا يعني يطيروا الانتخابات ليضلوا هن بالسلطه، عم يعملوا كل شيء ليضلوا بالسلطه. صحيح، يعني عم نشوف على كل حال. طيب وشو وضع هلا السفاره مثلا بالسعوديه وبدول الخليج الاخرى، يعني اللي اللي طرد مع الاسف يعني السفراء اللبنانيين منها، هل بعد المكاتب مفتوحه؟ طبعا مفتوحه وشغاله وعم تقوم بخدمه يعني المقيمين. طبعا السفير ترك والسفارات شغاله لهذا. نعم، يعني بعد العناصر الموجودين وبعد الاعمال المكتبيه والتواصل. نعم. يعني في حال ان شاء الله صارت الانتخابات النيابيه في قدره يعني على تنفيذها، لان كمان امبارح كنا عم نسمع بوسائل الاعلام اللبنانيه انه في تخوف، لانه اذا ما في سفراء بدول الخليج معناتها اللبنانيه اللي موجودين هونيك ما فيهم ينتخبوا. نحن اللبنانيه عندنا شغله تخوف، منخاف، بس مسؤولين ما بيعملوا شيء يعني لتصحيح هذا الخوف. نترك القصه نوصل لها. هلا انا ما بعرف هلا الانتخابات شو حيصير، بس لهلا بالوضع الحالي اكيد يعني السفارات فيها تقوم بهذا الشيء. طبعا بدها تاخذ اذن من السلطات المحليه لاجراء الانتخابات، يعني مش بس انا هون بدي هلا افوت على موضوع الانتخابات بشق اهم بموضوع الخليج، بالشق اللي تفضلتي فيه حضرتك ودعيتي اللبنانيين لتسجيل. نحن اليوم يا مغتربين يا لبنانيين يا اعزائنا يا احبائنا، وانا هون عم بتوجه لكل المغتربين اللي عندهم اراء حزبيه واللي عندهم توجهات واللي عندهم هذا، وحتى عم بتوجه لاحبابنا حزب الكنبايه اللي هن ما بيحبوا حدا وما بدهم كمان يشاركوا بالعمليه الانتخابيه. انتم هلا لبنان بمرحله مصيريه، لازم تسجلوا هلا قبل ما تعرفوا لمين بدكم تصوتوا. سجلوا، لانه الثقل الانتخابي الاغترابي كتير مهم. التغيير بده يبلش من الاغتراب، التغيير اللي انتم بدكم اياه. انا ما هلا عم بدعيكم ولا لاي طرف. بليز سجلوا، خلينا نحط الثقل. نحن عندنا تقريبا 1,000,000 صوت مؤهل للتصويت بلس اور ماينس. بعد لهلا نحن بال50,000 60,000، يعني لازم نسجل بكثافه. وبعدين المرحله الثانيه، لانه كمان هيدي السلطه كمان خبيثه بشكل انه ممكن توحي انه ما في انتخابات وبلحظه معينه يعملوا انتخابات اذا لقوا انه هن حيربحوها ويرجعوا كلهم سوا. فبليز سجلوا، اسمعوا لفاديا شو عم تقلكم، سجلوا اسمعوا مني. نعم. شكرا لك استاذ ربيع الامين، رئيس مجلس التنفيذيين اللبنانيين في المملكة العربية السعودية ودول الخليج. يعني يعطيك ألف عافية. بعرف أنه الهم كبير يعني عندكم هلا. إن شاء الله بنتأمل أنه هالكابوس يلي تسببت فيه تصريحات إرداحي وسياسات يعني السلطة اللبنانية، إن شاء الله ينزاح الكابوس عن صدور اللبنانيين وترجع العلاقات مع هالدول لمجراها طبيعي قريبا، لأنه لبنان ما له غنى عن العلاقة الطيبة يعني معهم. شكرا كثير لك. رح نتوقف مستمعينا مع أغنية شكرا لك، يعطيك العافية. شكرا لك. بنتوقف مستمعينا مع أغنية وبنرجع بنستقبل ضيفنا الثاني من كندا، الأستاذ زياد عقل. هو مؤسس جمعية ليازا بلبنان ومرشح محتمل عن دائرة بعبدة بالانتخابات المقبلة، وهو ناشط في تجمع لبنان هويتي. عندك بدي ابقى ويغيبوا الغياب، اتعذبوا اشقوا يا محلى العذاب. عندك بدي ابقى ويغيبوا الغياب، اتعذبوا اشقوا يا محلى العذاب. إذا انت
بني يا أغلى الأحباب. الدنيا بترجع كذب وتاج الأرض تراب. إذا أنت بتتركني يا أغلى الأحباب، الدنيا بترجع كذبي تاج الأرض تراب. بفقرك بحبك وبعزك بحبك، بفقرك بحبك وبعزك بحبك. أنا قلبي عايدي لا ينساني قلبك، والزهرة عبابك أغلى من سني. وبحبك يا لبنان يا وطني، وبحبك يا لبنان يا وطني. الله مالك بجنوبك بسهلك بحبك، بحبك يا لبنان يا وطني. بحبك مش مالك بجنوبك بسهلك بحبك. تسأل شو بني شو اللي ما بني، اسأل شو بني شو اللي ما بني. بحبك يا لبنان يا وطني. بحبك يا لبنان يا وطني. بحبك بشمالك بجنوبك بسهلك بحبك. بحبك يا لبنان يا وطني. بحبك بشمالك بجنوبك بسهلك بحبك. تسأل شو بني شو اللي ما بني، تسأل شو بني وشو اللي ما بني. بحبك يا لبنان يا وطني. سألوني شو صاير ببلد العيد، مزروعة عالداير نار وبواريد. سألوني شو صاير ببلد العيد، مزروعة عالداير نار وبواريد. قلتلن بلدنا عم تخلى جديد، لبنان الكرامة والشعب العنيد. أنا قلتلن بلدنا عم يخلى جديد، لبنان الكرامة والشعب العنيد. كيف ما كنت بحبك بجنونك بحبك يا لبنان. بحبك بجنونك بحبك، وإذا نحن تفرقنا بيجمعنا حبك. حب من ترابك بكنوز الدنيا، وبحبك يا لبنان يا وطني. بحبك يا لبنان مالك بجنوبك بسهلك بحبك. مش مالك بجنوبك بسهلك بحبك. تسأل شو بني شو اللي ما بني، تسأل شو بني شو اللي ما بني. بحبك يا لبنان يا
ومنرجع لزميلتنا فادية سمعان الإعلامية مع ضيفة الثاني ضمن برنامج صوتنا. تفضلي فادية. شكرا فاتشي. ومثل ما بتعرفوا مستمعينا بنرجع بنذكركم انه انا موجوده ببنسلفانيا وفاتشي موجود بكاليفورنيا، يعني بعاد كتير ولكن يعني بمساعده وسائل التواصل عم نقدر نكون سوا على الهواء. بنتابع اذا ببرنامج صوتنا بالتعاون مع موقع جبلنا ماجازين. معنا من كالجاري كندا من كالجاري كندا معنا المحامي زياد عقل، مرشح محتمل للانتخابات المقبلة، وهو ناشط بتجمع لبنان هويتي المعارض. تحياتي استاذ زياد واهلا وسهلا فيك. الله يحفظك مدام فادية، منحييك، منحيي استاذ فاتشي، ومنحيي كل المستمعين حول العالم اللي عم يسمعونا هلا. بدنا نتعرف عليك أكثر. بنعرف إنك مؤسس جمعية اليازا اللي بعدها موجودة بلبنان وعم تهتم بقضايا السير، وعم بتحاول إنه تخفف من أعداد الضحايا اللي عم بيروحوا هدر على طرقات لبنان. همك يعني إذا بدك المستجد، من مستجد أكيد، بس ولكن هم آخر هو هم البلد ككل. هلا صارت أوسع المشاكل. خبرنا أكثر يعني عنك وشو عم تعمل. صراحة مدام فادية، أنا كنت تاني بالهندسة بالجامعة الأمريكية ببيروت، وخسرت رفيقي بحادث سير اسمه طارق عاصي، وانطلقت اليازا بلبنان وبالأيوبي أول شيء، بعدين بلبنان من عام 96، ومن عام 2001 توسعت. واليازا اليوم عندها نشاطات ب17 دولة بموضوع السلام المروري. بلبنان يلي كان تركيزنا الأساسي فيه ولا يزال، بلبنان اشتغلنا لنحسن وجبنا كتير مشاريع مثل الإشارات الضوئية، اشتغلنا عليها مع البنك الدولي، واشتغلنا لكتير قضايا حسنا فيها وضع الطرق بلبنان، وساهمنا بكتير جسور مشاة تركبت وبكتير قضايا، وبقانون السير. هلأ وقت طلع قانون السير بال2012 صراحة، واليازا كانت تشارك، وكنت أنا شارك شخصيا متطوعا كل يوم جمعة بمجلس النواب بإعداد القانون. تفاجأنا أنه بدل ما ينعمل الأمور الإصلاحية بقانون السير، انعمل صفقات فيها هدر مال عام وما تنفذ اللي لازم يتنفذ من قانون السير، فقط انعمل شوية مخالفات على الناس. ومن 2014-15 لتاريخ اليوم هنالك تراجع هائل بوضع الطرق بلبنان، بوضع الإشارات الضوئية. كان صار عندنا بال2015 نسبة التزام بالإشارات الضوئية according to international norms، يعني حسب المعايير الدولية حوالي 99% التزام. بعدين بلش يصير عندنا تراجع كتير كبير بقطاع النقل وبموضوع السير، ناتج عن الإدارة السيئة للبلد بشكل عام وللبلديات بشكل خاص. والطرقات يعني هي واجهة للبلد كمان، مش بس يعني كشكل عم نحكي يعني بيجي من برا انا غبت عن البلد 10 سنين، من 2009 ل 2019. 2019 رحت زيارة، شفت الطرقات يعني صراحة بعدها مخيفة. بعد ما لما تروح تعيش يعني ببلد متحضر إذا بدك، ترجع تروح على لبنان وتشوف الطرقات هيك، عن جد بتحزن إنه ما في تحسن أبدا بالطريقة. مخيفة يعني بأي لحظة أي إنسان بلبنان ممكن يصير معه حادث. لك شغله، هلا اليوم ما فينا نقارن طرقات كندا لنكون منصفين وعادلين، او طرقات امريكا بطرقات لبنان، لعناصر عديده لها علاقه بالجيوغرافي وبالليمتد جيوغرافي بشكل عام. هلا بلبنان بال2000 بعد ما طلعت الحرب بالتسعينات، شبكه الطرق بلبنان كشبكه تحسنت، يعني انعمل 25 نقطة بقلب بيروت الكبرى، صار في تحسن ملموس. المشكل دايما بلبنان انه ما بيكون في صيانة كافية، يعني انت بتبني اوتوستراد بينعمل فيه صفقات اوفر بادجت از وي نو، وقت تجي لموضوع المينتننس جورة صغيرة لازم تتصلح ما بينعمل لها رجوع، ما بينعمل لها تصليح. هلا اللي بدي اقوله انه قطاع النقل كله كان مهمل مثل
ما أشرت، ما انعمل أبدا جهد يكون في public transport. يعني في دول بحرب هلا وعندها قطاع نقل عام أحسن من عندنا. الطرقات انعمل طرقات جديدة بمواصفات منيحة إلى حد ما طبعا وقت الإنشاء، لكن بدون صيانة. وبالتالي أنت اليوم إذا عندك أحسن طريق بالعالم وما بتعملي لها صيانة، النتيجة مع الوقت بدأت تدهور هيدا الطريق. وهيدا اللي صار معنا بلبنان. يروحوا الشباب لمشاريع فيها صفقات كبيرة ليستفيدوا بعمولات، وتتوصل العملية للصيانة بمبالغ صغيرة ما ينعمل. بعطيك مثلا نعمل غرفة تحكم مروري متطورة جدا لبيروت كبرى كلها على 220 تقاطع وأكثر من 1000 إشارة. الإشكالية وين كانت؟ إشكالية مشوا والتزموا فيهم العالم وكل شيء. بعدين ونعمل لهم UPS إذا قطعت الكهرباء، يعني نعملوا very good performance لسنوات طويلة. بعدين بطل قال في عندهم قدرة يعملوا لهم صيانة، وهون مشان مبلغ صغير بطل عندنا قدرة نغير لمبات للإشارات الضوئية، وتراجع هذا القطاع بشكل حيوي. وهذا أمر مش بس بدور تنظيم السير، هذا أمر بدور سلامة الناس، وهذا أمر بدور السياحة. وتشوفي منظر الفوضى اللي موجود اليوم على طرقات لبنان أو من سنتين لهلأ تصاعد بشكل كتير كبير. هلأ أنا شخصياً بال2018 وقت شفت، أنا ما كان عندي نية أبداً أتعاطى بالسياسة، كنت مركز على جمعية اليازا اللي عملت إنجازات كبيرة بلبنان وبغير لبنان. ما بدي ادخل بتفاصيل شو عملت اليازا لان ما بعرف اذا هذا هدف يعني بكفي التوعيه لحالها قديش مهمه، يعني او حتى بتعملوا احصاء للمصابين وللاعداد القتلى، الحوادث السير اللي بتصير وبتنشروا. يعني بالعكس دوركم كان كتير كتير مهم، يعني بغياب او وسط تقاعس اللي لازم هن يعملوا هالشغل. يعني بديش طول اكثر بموضوع اليازا لان انت بدك تحكي كمان عن موضوع لبنان هويتي. لقلك باقتضاب عن موضوع اليازا، نحن عملنا على مدى 20 سنه آلاف المحاضرات للجيش ولقوى الامن ولكل المؤسسات فور فري متطوعين. عملنا عشرات آلاف النشاطات خلال هال20 سنه، وحاولنا قد ما فينا نزرع رساله تحترم حياة الإنسان بكل المجالات. يلي عم نواجهه بلبنان هو أمور بتعكسنا بشكل حاد. يعني آخر حملات اشتغلناها صراحة وما نجحنا فيها بشكل كافي هي هالمظهر المتخلف، إنه كل ما واحد يصير في زواج أو فرحة أو يطلع رجل دين أو يطلع رجل سياسي بيطلعوا بيقوصوا بالهواء وبيقتلوا من الناس. كمان عملنا توعية على الموضوع، لكن تجاوب الناس محدود بصراحة، وتجاوب الدولة غائب كليا عن هذا الموضوع. بيأسفني يعني بصرامة بدك يحس يعني شو. نعم يعني مثلا أعطيك إكزامبل، اليازا نجحت مثلا بعدد كبير من الدول. عملنا تدقيق فني للسلامة المرورية لمترو مدينة الرياض وأخذوا بملاحظاتنا. لكن بلبنان كل ما نعمل أشغال ونقدمها كمتطوعين بنتحارب، بدل ما توقف السلطات تشجعنا بعملنا ما بنشوف إلا المواجهة والإهمال للسلامة العامة. أنا شخصياً بال2018 قبل بشهرين من الانتخابات وصلت لقناعة كنت إنه هذا البلد ما بقى فينا نصلحه بعمل جمعيات فقط وبعمل مجتمع مدني يركز على قضايا بيئة أو قضايا سلامة سير أو غيره. بقى أخذت قرار وترشحت مع لائحة كلنا وطني، يلي كانت هيدي اللائحة على مستوى المناطق اللبنانية كلها. ترشحت بدايرة بعبدة صراحة، وأنا جبت شخصيا نتيجة منيحة، بس اكتشفت قديه في كب مصاري من أحزاب السلطة، قديش بيحاولوا قبل الانتخابات يكبوا مبالغ يمكن أكثر من انتخابات أمريكا، بمعنى البادجت يلي بينصرف على الحملات الإعلامية والإعلانية وحملات خلينا نقول شراء الضمائر يلي بيعملوها لا يقدروا يرجعوا يتمسكوا بالسلطة. واليوم نحن بعد 4 سنين، أنا كنت قلت لهم للناس من 2018 إذا انتخبتوا هيدي الأحزاب المنظومة توقعوا السيء للبلد. على رغم ذلك في ناس بلبنان انتخبون بنسبة كتير عالية، وفي ناس كمان بدول الاغتراب
يلي هن خلوا من لبنان وراء أحزاب السلطة، راحوا انتخبوا للأحزاب التقليدية يلي هي كل مرة بترجع للطائفية وبترجع بتحط الحق على الآخر وما خلونا، وهيدا بيقول الحق الثاني والحق على الثالث. أنا رأيي شخصيا، وهون بيعكس رأي لبنان هويتي، أنا رأيي شخصيا إنه هذه أحزاب المنظومة بشقيها يعني معروف من شقيها، هي أحزاب أدت إلى فشل الدولة اللبنانية، وعلى اللبنانيين أنهم يختاروا خيارات التغيير بالانتخابات المقبلة. هيدا أملنا، لأنه يعني هيدي أحزاب المنظومة وتتفقوا مع بعضهم خربوا البلد، وتختلفوا مع بعضهم خربوا البلد. اتفاق وخلاف ما كان على مصلحة لا المواطن ولا الدولة، دائما كان اتفاق أو خلاف مبني على على موضوع المحاصصة بتدمير الدولة وبتدمير طبعا شو هالشابة يعني اللي بدهم يترشحوا للانتخابات المقبلة، يعني اللي جاية من خلفية ثورية إذا بدك مدنية، إذا انتخبت شو قادرة تغير بالبلد؟ يعني بظل وجود سلاح غير شرعي بالبلد، بوجود هالطبقة السياسية رح تضل موجودة، ما رح تكون يعني تخرج كليا من الصورة. يعني اليوم البلد يعاني من مشاكل عديدة، يعاني من مشاكل بنيوية. اليوم بده يقبض مال من دولة أجنبية ويرتهن لها، مين ما كانت هذه الدولة الأجنبية، لا بالسياسة رح يكون قراره خارج لبنان. نحن اللي عم نحاول نقوله إنه لازم والشيء المهم يلي منراهن عليه بالحد الأدنى مدام فادية، إنه يرجع يصير عندنا الحد الأدنى من اللعبة الديمقراطية بلبنان، يلي هي بوجود معارضة فعلية، مش معارضة شريكة بالسلطة. في مسخرة صارت بلبنان شاركت فيها أحزاب السلطة. طب كيف واحد عنده وزير بحكومة، وزير يعني مثل إكزامبل حزب المرضى عنده وزير أشغال عامة والنقل، أو حزب القوات اللبنانية كان عندهم 4 وزراء بالحكومة ونايب رئيس حكومة، بده يجي يعتبر حاله أنه هو معارض. الحكم هو بالتكافل وبالتضامن، وبالتالي كل اللي تشاركوا المسؤولية خاصة خلال السنوات 4 أو 5 الماضية اللي شهدت تدمير كامل لمقومات الدولة، هن أحزاب سلطة. لو هن مختلفين مع بعضهم، يعني لو هن مش متفقين، هن بالنهاية في تكافل وتضامن حكومي. ما في دولة بالعالم بيكون في معارضة بالسلطة التنفيذية، المعارضة بتكون بالبرلمان. وبالتالي نحن بلبنان عندنا فقط أحزاب المنظومة موجودة بالمجلس النواب، يلي ذاتها كانت تكون موجودة بالحكومة. هذا الأمر شو نتيجته؟ لغي فصل السلطات، وما عاد في معارضة فعلية بلبنان بالبرلمان، وصار ذات اللي موجودين بمجلس النواب موجودين بالحكومة مهيمنين على القضاء. وهون صار عندنا بدل ما يكون عندنا فصل بالسلطات بين السلطة التشريعية اللي هي البرلمان والسلطة التنفيذية اللي هي الحكومة والسلطة القضائية اللي هي القضاء، دخلوا ببعضهم وفاتت المحاصصة الطائفية الحزبية والزبائنية سيطرت على كل مقومات الدولة. الحد الأدنى إذا اللبنانيين تجرأوا طلعوا من أحزاب الطائفية والأحزاب الفاشلة يلي وصلت البلد لهون، وراحوا لخيارات مجتمع مدني، خيارات إلها علاقة بمجموعات الثورة مختلفة وعلى تنوعها، هون بالحد الأدنى بنكون خلقنا معارضة جدية. المعارضة الجدية ما بتتمثل بالحكومة، معارضة جدية بتكون معارضة بالبرلمان، شغلتها تستجوب أعضاء الحكومة، تحملهم مسؤولية. اليوم بصير واحد بالحكومة، بصير واحد بالسلطة التنفيذية، بصير يصرف وبيتفخفخ وبيتبجح على الناس، بينما هو وقته وواجباته انه يكون عم يتحاسب من الناس اذا فشل. انا برأيي كمواطن لبناني وناشط سياسي معارض، انا برأيي يعني من المعيب ومن الوقاحة على هدول الاحزاب يلي وصلت البلد لهون ترجع تجي تخبرنا انه هي بدها تنقذ البلد. الثقة فيها مفقودة بكل احزاب المنظومة،
وبتمنى من الناس، وأنا تجربتي باليازا باحتكاكي المتواصل مع كل الكتل ومع كل النواب، وصلت لقناعة إنه اللي وصل لبنان لهذه المرحلة هي أحزاب المنظومة كلها سوا، وأنا بحملها مسؤولية كلها سوا انهيار البلد. وبتمنى من الناس ما يعملوا استثناءات، ما يجوا يخبروني إنه أنا زعيم منيح والباقي عاطل. كلهم فشلوا بإدارة البلد، اللي سرق أو اللي ما سرق فشل بإدارة البلد. وبالتالي لازم يكون في صفحة جديدة بتاريخ لبنان بالانتخابات المقبلة، وهيدي يمكن من آخر الفرص يلي تتاح لنا كلبنانيين لبناء دولة بهالبلد. بدي تخبرنا أكثر عن عفوا ما سمعت، أنا قطع. وشو مطرح هالجمعية؟ أسألك عن لبنان هويتي، جمعية لبنان هويتي، وين مطرحها من الائتلافات اللي عم تشهدها الثورة؟ تجمع لبنان هويتي هو تجمع معارض، هو مش جمعية ولا حزب، هو بلاتفورم بين أفراد مستقلين، بين ناشطين هدفهم أنه يبنوا دولة بلبنان. يعني نحن مع كثير من مجموعات مدنية وجمعيات مدنية وأحزاب سياسية موجودين مثلا ضمن ائتلاف استقلال القضاء. هيدا عنوان سياسي وطني مهم، أنه يكون عندنا استقلال قضاء. يعني يكون، أعطيك إكزامبل، بلبنان ليش ما انحبس حدا من كل اللي سرقوا البلد؟ لأنه المدعي العام المالي، المدعي العام التمييز، كل المراكز الحساسة بالقضاء مين بيعينها؟ بيعينها مجلس الوزراء بناء على اقتراح وزير العدل. وبالتالي السلطة السياسية تتدخل بتعيين القضاة. عندنا بلبنان أنزه قضاة وجديرين جدا، معظمهم موجودين بنادي قضاة لبنان، لكن هيدول الناس اللي عندهم كل هيدي الجدارة ما بيستلموا مراكز بلبنان. مين بيستلم مراكز؟ يلي بيحصل على اقتراح وزير العدل وبيتصوت عليه بمجلس الوزراء. يعني بالتالي هنالك تدخل سياسي طويل عريض بالقضاء. لبنان هويتي هو جزء من ائتلاف استقلال القضاء. لبنان هويتي هو على تجمع مع عدد كبير من المجموعات المعارضة وعلى تواصل معهم مثل تحالف وطني وغيرهم. وبالتالي نحن اللي عم نحاول نقوله انه لازم يكون في بالانتخابات المقبلة تفاهم وتعاون وتنسيق بين كل هالمجموعات السياسية. وانا باكد انه معارضة، وانا بقول هذا الشيء رح يصير، ورح نروح على انتخابات تشوف فيها السلطة تغيير باللعبة السياسية بلبنان. هيدي الخبرية انه قبل الانتخابات اطلع خبر العالم انه المسيحي بخطر والشيعي بخطر والدرزي بخطر والسني بخطر، هيدي كذبة كبيرة مرقت علينا ومرقت على اللبنانيين لعقود. اللي بخطر بلبنان ليس الشيعي وليس السني وليس المسيحي وليس الدرزي. خطر هو زوال كيان الدولة الديمقراطية العادلة بلبنان نتيجة من يدعوا انه هن عم بيحموا الطوائف هربوا البلد. انا اذا موجود ببناية وشقتي بدي احميها، ما بخلي يكون في حريق بالبناية على الاطلاق، لان هذا الحريق رح يوصل ربما لشقتي. وبالتالي اليوم نحن مواطنين بدولة، وبالتالي حمايتنا هي الدولة، واللي دمر الدولة معروفين مننا 6-7 أشخاص ما عملوا ديمقراطية بأحزابهم على الإطلاق، عملوا ثروات، اعتمروا بدول أجنبية، وهلأ بكل وقع حاجين يقدموا حالهم للانتخابات النيابية مرة 10. زعماء معظمهم من أيام الحرب، بعضهم عم بيبيعونا خطابات خشبية ما بتودي لمحل لبناء الدولة. هن يلي عم بيجوا يتقدموا يقولوا تفضلوا نحن بدنا نترشح، ونحن اليوم بمواجهة معهم لنقول لهم انه لا، بدنا بلبنان دولة عادلة، بدنا دولة ديمقراطية، دولة قانون، وانتم فشلتوا، منكم سرقوا، منكم قتلوا، منكم فشلوا. وبالتالي لازم تنطوى صفحة بتاريخ لبنان. هلأ المواطن اللبناني الموجود بلبنان او بأي دول من دول المهجر هو عنده قرار، يا بده يروح باتجاه عاطفة طائفية ربما ويعمل خطيئة بحق لبنان، يا بده يروح يبني دولة ديمقراطية عادلة بهذا البلد ويروح بخيارات معارضة مدنية. هون كل واحد قدم استحقاقه وضميره. إذا صارت نسبة الاقتراع مرتفع على المعارضة رح نشوف لبنان بمكان آخر. وإذا رجعوا الناس انتخبوا هيدول الناس ذاتهم
رح نشوف دولار يمكن 100,000، ورح نشوف مزيد من الانهيارات، لأنه اللي جرب المجرب نعرف شو بينقل عنه باللبناني، وبالتالي ما لازم بقى نجربهم على الإطلاق كل اللي وصلوا البلد لهون بشقي المنظومة. استاذ زياد، الوقت لانه عم بداهمنا، بس سؤال يعني هيك سريع بالختام، بس انه انت حكيت للمغتربين يعني بشكل غير مباشر، يعني توجهت لهم، ولكن هل بتعتقد انه بعد في امل؟ المغتربين شبه يائسين هلا والانتخابات قربت، شو بدنا نقول لهم؟ لا، ليش بده يكونوا يائسين؟ خلينا نشوف اللي صوتوا من المغتربين هذيك المرة او من الناس اللبنانيين خارج لبنان، صوتوا بنسبة كتير مرتفعة لأحزاب هي جزء من اللي دمرت البلد. هن لازم يكون عندهم كل الشجاعة يعملوا إعادة نقد ذاتي. أنا انتخبت هيدا الحزب، شو إجا خبرني هيدا الحزب؟ خبرني خبرية طائفية وما خلوني وفشلت الحق الثاني؟ لا، كلهم سوا كانوا متحاصصين بدون استثناء بحكومة المحاصصة الشهيرة يلي سقطتها ثورة 17 أكتوبر بالشارع ب 29 أكتوبر. خلينا نشوف مين الأحزاب اللي كانت موجودة بهيديك الحكومة، كيف كانوا متفقين مع بعضهم، كيف كانوا رايحين يدمروا الوطن. هيدول الأحزاب اللي موجودة بهيدي الحكومة اللي سقطتها الناس ب 17 تشرين الأول، مطلوب من المواطنين اللبنانيين بلبنان وبالدول المهجر إنهم ما يعطون بقى فرصة إضافية، لأنه إذا عطاهم فرصة إضافية تحت خبرية ما خلوني والحق غيري رح نكون عم ندمر ما بقي من هيدا البلد. شكرا لك المحامي زياد عقل، مؤسس جمعية ليازا والمرشح للانتخابات المقبلة. محتمل، قلت لي أقول محتمل طالما بعد ما تأكد كل شيء، ولكن نحن بكل الأحوال نتمنى لك التوفيق، وإن شاء الله يعني عوج المجلس الجديد بيكون فيه التغيير المنشود اللي كلنا بنحلم فيه. نشكرك على مشاركتك. شكرا لك وكل المستمعين. إذا مستمعينا، بختام هذه الحلقة بدنا نرجع نذكركم بأنه ب20 تشرين الثاني، يعني بعد 17 يوم، بتنتهي مهلة تسجيل المغتربين الراغبين بالتصويت ببلدان إقامتهم. يعني إذا بدكم تنتخبوا بالانتخابات المقبلة لازم من هلأ تفتحوا الإنترنت على التليفون أو على الكمبيوتر diasporavote.mfa.gov.lb. بتفوتوا على هالويب سايت وبتسجلوا اسمائكم، بتحطوا المعلومات المطلوبه. للتسجيل رح تحتاجوا لاخراج ايد او هويه او باسبور لبناني، بالاضافه لوثيقه تثبت اقامتكم بالبلد يلي رح تصوتوا فيه، وممكن تستخدموا للتسجيل الباسبور او الدرايفرز لايسنس او اي افاده اقامه او عمل، يعني اذا كنتوا ما معكم جنسيه ثانيه. هيدي بالنسبه للتذكير. كمان اشاره الى انه عدد المسجلين من الاغتراب بعتقد وصل لحوالي 63,000 مقارنة مع من 4 سنين بال 2018 كنا 82,000 أو 85,000، يعني بعد في 20,000 لنصير قد، بس بعده العدد كتير صغير نسبة لعدد المغتربين المقيمين برات لبنان ولعدد الناس اللي فعلا بهمهم لبنان ومستقبله. تذكروا أنه غير بالانتخابات ما رح نقدر نغير، التغيير ببلش من الانتخابات. نوصل إذا لنهاية هالحلقة من برنامج صوتنا عبر راديو مونت لبنان. كان معكم زميلتنا الإعلامية فادية سمعان من بنسلفانيا. ما بعرف ليه مش عم نسمع صوتك، انقطع صوتك فادية. بنعتذر لهالخطأ. ميكروفون وفاتشي على الهندسة الإذاعية. هلا ألو، هلا رجعتي عم نسمع صوتك، تفضلي. إذا ما بعرف قديش وين انقطع الصوت، بس بدي ودعهم بقول لهم إنه كنا معكم ببرنامج صوتنا راديو مونت لبنان بالتعاون مع جبلنا ماجازين. فادية سمعان كانت معكم عبر الميكروفون وفاتشي على الهندسة الإذاعية. رح نرجع نلتقي فاتشي والمستمعين الأربعاء الجاي إن شاء الله، وإن شاء الله يكون في أخبار حلوة وإيجابية عن لبنان. موطني الجلال والجمال
والسناء والبهاء في رباك في رباك، والحياة والنجاة والهناء والرجاء في هواك في هواك. هل أراك سالما منعما وغانما مكرما، سالما منعما وغانما مكرما. هل أراك في علاك تبلغ السماك تبلغ السماك موطني موطني. الشباب لن يكل همه أن يستقل أو يبيد. نستقي من الردى ولن نكون للعدا كالعبيد. لا نريد ذلنا المعبدا وعيشنا المنكدا، ذلنا المعبدا وعيشنا المنكدا. لا نريد بل نعيد مجدنا التاليد مجدنا التاليد. موطني مجدنا وعهدنا وواجب من الوفاء يهزنا غاية تشرف وراية ترفرف، غاية تشرف وراية ترفرف. يا هناء في علاك قاهرا عيدك موطني. شو رأيك؟ هو البرنامج الجديد يلي رح تسمعوه كل نهار 3 وخميس مع لينا وفاتشي من الساعة 4 للساعة 6 بعد الظهر بتوقيت كاليفورنيا. رح نطرح عليكم موضوع ونسمع آرائكم. تواصلوا معنا على الرقم 760-938-0557 أو عبر فيسبوك بيج راديو مونت لبنان. ناطرينكم. You're listening to Radio Mount Lebanon, KWBP FM 90.1, Big Pine, California. إذاعة جبل لبنان من لوس أنجلوس.